انا قلبي كريم الناقص يلفيه، وحتى الخان بي ما يعرف يطرده. اعترف لك قلبي حب قبلك لكن مو هيك، خايب يا عشق نسيت نم انت. احل الماضي وانت وياي ايش؟ لا عيب، ترى الماضي فعل والفاعل يسكته. بعدك ما تعرفني وطبعي مخفي وياك، انا سر فقط يم سر سولفته. انا المشترين بذهب لما انخان، برخص ضحك الشماته وداعتك بعته. انا المشتريني بذهب لما انخان، برخص ضحك الشماته وداعتك بعته. وانا بي طبع ما اهوى يا هجان، ما اهوى يا هجان. ادرسن الاعشقه واقرا فهرسته. اجا قبلك ملك راداني بس اهوى، وهاي اشتافي للعباس ما ردته. اجا قبلك ملك راداني بس اهوى، وهاي اشتافي للعباس ما ردته. بس انت استعدتك قلبي لما جيت رمضان وعلي طب عيد واختمته. تتهمني وتقلي الماضي بعد وياك، لا والزهرة مات الماضي ودفنته. ومس جامع دليلي يعلن التشييع، بدربونة ضحكتك ولك شيعته. وما كذب لبست اسود صحيح عليه، بس مو ب40 بجيتك انزعته. خايب شو دغلس وابلع الموضوع، تعاتبني على ماضي الروح دافنته. لا تتعافى وجهه وقف ابوس الايد، لا تنسى العشق تدريني طلقته. بس لخاطرك جي انت جيت وياه، فارغ ما ارجعك يا هلا بجيته. بس لخاطرك جي انت جيت وياه، فارغ ما ارجعك يا هلا بجيته. لكن لا تجيب الماضي طرف شفاك، قلت لك طبع مخفي وما ظنك شفته. الدمعة توقع من العين هم تعود، هيك الماضي من العين طلعته. أشد لك راية العباس حتى تروح، كلش تطمئن موضوعنا السده. أهز شجرة زليخة الخضرة يعقوب، بلكي يطيح يوسف شل بالوردة. أشد لك راية العباس حتى تروح، كلش تطمئن موضوعنا السده. أهز شجرة زليخة الخضرة يعقوب، بلكي يطيح يوسف شل بالوردة. أروح المرجعية النجف وامشي وياك، أبخت كل مرجع اثق بيه وتقلده. واقسم لك قسم بعمامة أهل البيت، انت وانت قلبه وانت بس عنده. انا مصرفا وفا ما صرفن يا تردان، انا مصرفا وفا ما صرفن يا تردان. الوفا ما كذ حدوده وياي وتعده، وانا قلبي كريم الناقص يلفي، حتى الخان بي ما يعرف يطرده. انا قلبي كريم الناقص يلفي، وحتى الخان بي ما يعرف يطرده. وانا من اعشق مدرس مو عشق تلميذ، ادخل حتى دوره باقصر المده. ويكسر خاطري، يكسر خاطري الالقى يصب دموع، وكاس الخمر بيده وذاكر الوده. خذت 100 من 100 من جن التلميذ، بذنوها السويا بعشقي يتحدى. شنو صوتك منبه وفسق الغروب، شنو صوتك منبه وفسق الغروب. براسي يدور صوتك قل ليش عنده، وراح اكتب وذيه بعشقي انا وياك، وختمه بدارمي واللي يقدر يرده. يا قصر الروح ليهم ودي كتاب، رسمه فصل اريده ودي كتاب. انا بقصة غرامي ودي اكتب عليكم دارمي بعد البذية. الخرسة خرسة صوت مو خرسة احساس، وبس الفهيمة يجوز يفهمني يا ناس. اعتراف شاعر، أداء وكلمات الشاعر الحاج. ميثم العبادي.